السلام عليكم، معكم سوري. واليوم بدنا نعلمكم كيف تجيبوا في الأول I want to kill him. بنصحكم تحطوا ترجمة عشان صوتي مو واضح. فيا شباب لا تنسوا. يلا طبعا بالبداية راح يكون aim ك هيك، مثل هيك هيك راح تكون أول aim ك، بس لما تعمل نفس هاي الخطوات يصير aim ك هيك. ما راح أعطيك حساسية ولا زفت، عشان حساسية يعني على حسب كل لعب واحد، مو على كيف أي يوتيوبر. أيوة بيجي لك شخص prime 8 و aim ه نتوشي حلو، يقول لك ما راح أعطيكم حساسيتي. ف اليوم راح نقولكم كيف تجيبوا أو يعني damage 300 على الأقل. تن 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 تن. طبعا إذا بدكم تجيبوا headshot بال AWM لازم تعملوا كل هاي الخطوات. إذا كان العدو عم يمشي لا فورا تضربوه، يعني انتظروا، أو إذا بدكم فيك تضربوه بالصدر. إذا كان عم يركض بجهتك، لحظة هيك يعني. بالأول راح تطلع تجارب فاشلة. هو ما هلا إذا كان بدك تعمل هيك مو ترفعوا ال aim، يعني توصلوا لك توصلوا لهون انت يمكن، او يعني تعليه شوي. انت قبل لا تعليه اصلا راح يموت العدو. فالخطوة اللي منيحة انك تمسك ال aim، تمسكه تضل ماسكه بعدين ترفع، يعني مثل هاي الحركة. راح ما فيني ابطئ، ما بعرف كيف راح ابطئ، بس المهم يلا شوفوا. الأول راح يطلع معك damage أصفر، لأنه ما بعرف كيف هيك قارينا. طبعا شباب هاي الأغاني وال font. هلا راح تكون هي كتير صعبة هاي والله يا شباب، بس عم علي سهلة عليكن انتو ما راح تفهموها لانه ما عندي. لازم بعد ما Free Fire ضافت هذه البيضة، هذه البيضة يلي هون تبع aim ال AWM، لازم نضلوا منتبهين عليها. لما العدو يكون ما عم يتحرك مع حتى ثلج، انتو او كنتوا عم تتقاتلوا، هاي النقطة البيضاء لازم تجي هون، هون بهالأماكن. شوفوا شوفوا، بس مو بسهولة بتقدر تقتله يا شباب على فكرة. إذا بدك فيك تفعل هذه الوضعية، تروح على إعدادات هذه، لا لما تضغط إيقاف لهذه، شوفوا بس هاي الميزة يعني مو كتير منيحة شباب. لا تهتموا للإعدادات المقلوبة. لا تهتموا هاي الإعدادات عشوائية. إذا كانت صعبة عليك بهادي رجعوها هاي. والنقطة البيضاء هذه أهم شيء، أهم خطوة عندنا. لازم تكون هون بهالأماكن، يعني بهالأماكن. شوفوا بس انه تكون هون يعني بس برا الدان. شوفوا كيف، حتى لا بالدان إيه. بس جنب الدان لا، بس كتير صعبة عليكم والله. انا كل يوم كنت عم اتدرب على الأموم، ليك صار يومي هيك، صار بيجي على الصدر. والصدر شباب شوفوا الصدر بدمج 300، وكمان بالرجل. لا مو هون، لحظة الجزع وين؟ ممكن تضربوه هون، ايه هون يا شباب عند اطراف الجسم، تضربوه بالدمج 300. مو فورا تعمل مثلي هيك يعني بعرف. طيب رح اعملها بطريقتك كيف. انتوا اول ما تدخلوا طبعا راح تروحوا تشترون أم. حتقولوا تعملوا حركات بوازي. الشباب مو ضروري حركات بوازي. Easy game. شوف انت مو بس انتهت الفيديو. طبعا هيك تعمل. هاي البيضة احيانا تطلع من وحدة. فيكن طالما انتو بس في اماكن بنصحكم ما تضربوا فيها، وكتير صعب يعني حتى تجيبوا بالقوة. إذا بدكن تجيبوه بطريقة سهلة، حطوا ال aim بالصدر ونط، لا حطوا ال aim هون وطيه ايه بهذا بهذا المكان، نزله شوي ايه. بعد ما نزلناه هاي انتهى الفيديو التعليمي. مثل ما قلت لكم إذا بدكم تجيبوا ال headshot حطوا بهالمكان أو إذا بدكم حطوهم بالصدر وعلوا إيه هيك، بس علوا شوي يعني. شوفوا وين توصل ال aim. إيه عند ال scope. لا انتوا انتوا حاولوا توقفوا الفيلم، لازم توصلوا هون هون. شوفوا يلا like، اشتراك، لا تنسوا انه كل اشتراك يساوي مقلاي مجانية. يلا adiós.